خدينا على هذا الشكل. اذا هنايا هي الدورة ديال les fourches، وهذه الدورة ديال la fourche ديال الامام، وهذه الدورة ديال la fourche ديال الخلف. اذا هنايا l'entrejambe. اذا غادي نشد نخيط على هذا الشكل. Voilà, on passe à la couture. Posez le tissu comme vous l'a montré le professeur. اذا بعد ما خيطت هنايا غادي نعاود نخيط الجهة الاخرى. Faire la même chose de l'autre côté. الطريقة اللي عملناها كدا خيطنا la fourche ديال le dos و la fourche de devant. دابا بقات لنا الحزام. الحزام كيتجبد، غادي نديرو على هاد ال système، نقص 4 سنتيم من هنايا ونقطع، وهو على 4، ها هو هذا على 4، ما نقطعوش هنايا، وغادي ناخذ هاد الحجم اللي بغيت انايا على هاد الشكل. Poser le tissu après être passé à la couture comme on l'a fait tout à l'heure. Pour couper la bande, plier le tissu en 4 et enlever 4 centimètres. Puis couper. إذا هذه هي la ceinture ديالنا، ها هي غادي نمشيو ونخيطوها على هذا الشكل، ندوروها لهذا على هذا الشكل. Au lieu باش غادي ندير لاستيك غادي ندير هذه. Au lieu de faire une pose d'élastique, on va poser une bande en lycra. إذا وغادي تجينا هاد فين غادي نلصقوها بجوج في الأمام باش نعرفوا الأمام من الخلف. هي la ceinture ديالي هي مطوية على جوج ونطلقها كلها، غادي نخيط سنتيم د الخياطة من هنا. Alors passer à la couture. D'abord faire une couture le long de la ceinture. On passe à la couture de la bande. Faire une couture le long de la bande en respectant une valeur d'un centimètre. هنايا غادي ندير كريمة هنايا une crainte هنايا. Faire une crante des deux côtés, puis plier le tissu en deux et faire deux autres crantes afin de vous faciliter la pose. وندير نفس الشيء هنايا. ونفس هاد المسائل غادي نديرهم هنايا فين غادي نلصق la ceinture ديالي. اذا la moitié عندي من هنا لهنايا هي هادي، باش ملي نكون كنجبد la ceinture ديالي من هاد العلامات هما اللي غادي يوقفوني. Faire les mêmes marques sur votre boxer. اذا غادي نطوي la ceinture ديالي على جوج، وغادي نبدا من الامام فين عندي القاعدة صغيرة هي هادي، la fourche صغيرة هي هادي. Pliez la bande en deux et commencez l'assemblage à partir de la fourche avant. Mettre des épingles et passer aussi un fil de bâti avant de passer à la couture. إذا غادي نجمع بجوج وغادي نصوب la ceinture ديالي بحال هكذا. شوفوا نشوف فين كاين الكرانه مع الكرانه، ونشد هكذا ونقلب نحوس على الكرانه الثانية اللي هي هادي ونجبد لعندها. وتكون الغرزه مدقوقه يعني صغيرة. Faire un point serré, donc n'hésitez pas à régler votre machine avant de passer à la couture. وانا غادي نجبد عاوتاني لهنايا. Tirer le tissu pendant la couture. ونحوس على الكرانه الثانية، ها هي نجيبها مع الكرانه الاخرى. اذا العلامة كتربط بعلامة، هانتوما شوفوا شحال ديال l'espace، وملي غادي نجبد غادي يجيني كلشي هو هذاك. اذا هذا كيعوض ليا لاستيك. ونعاود عليه خياطة ثانية. ولا كانت عندك ماشينه الزيكزاك عملي ماشينه الزيكزاك كطلع انت ولا. Passer la couture deux fois afin que celle-ci soit résistante. اش غادي نعمل؟ غادي نجمع l'entrejambe ديالي هذا لتحت، هذا l'entrejambe. Maintenant, on va passer à la couture de l'entrejambe. على هذا الشكل ها هو الكيلوت ديالي هو هذا. غادي نجمع هنايا، وقبل ما نجمعو باش تجيني العملية سهلة نشدو وندير الدونتيل ديالي. On va d'abord appliquer la dentelle. ما بين رجلين غير باش ما تجيكش العملية صعيبة. كنعمل هاد الدونتيل ديالي بهاد الطريقة، ما راهش مكفف، ما رانيش مكفف. Poser la dentelle sans avoir fait de bourrelet au préalable. S'il n'y a pas de dentelle, n'hésitez pas à faire un ourlet, hein, bien sûr. إذا بعد ما درتو في l'entrejambe الاولى غادي نعملو عاوتاني هنايا، غادي نجمع ما بين رجلين. بعد ما ساليت الدونتيل ديالي هنايا في tour de jambe غادي نجمع l'entrejambe. On passe à la couture de l'entrejambe. N'hésitez pas à poser des épingles et à passer un fil de bâti. Faire un point d'arrêt au début et à la fin de la couture. اذا غادي نلاقي الخياطات مع الخياطات ديال l'entrejambe ديال les fourches بجوج، la fourche ديال derrière و la fourche ديال الامام بما يسمى بالقاعدة المغربية. القاعدة ديال الامام نلاقيها مع القاعدة ديال الخلف وتلاقاو لي دوك الخويطات. اذا de préférable نزيد واحد ال piquage هنايا باش يكون مليح، باش يجي متيول. Passer une couture de surpiqûre sur l'envers pour avoir un joli résultat. Et voilà, وحنا انتهينا منه، ما بقى لنا غير ال finition دابا ويكون جاهز. On n'a plus qu'à faire les finitions. هذا هو الموديل ديالنا، وباستطاعه ديالك ديري له شي فوطه من التحت ولا شي حاجة تخفع. المهم انا غير عطيتك الدرس، اذا نتمنى نكونوا في المستوى. Et voici le boxer terminé. À vous maintenant. Et la nuisette. Donc vous avez un très joli ensemble, comme vous le montre le professeur. إذا نكون نتمنينا نتوفقوا في هذا البوكس، والسلام عليكم. Merci, à bientôt.